بسم الله الرحمن الرحيم. المعدل. في هذا الدرس سنتعرف على هذا الدرس بأربعة أمثلة، ونبدأ بالمثال الأول. هنا يقول لي أوجد معدل الوحدة مقربا إلى أقرب جزء من 10 عند الضرورة. فلما نجي هنا وقال لي أوجد معدل الوحدة، معناها هنا موجود عندي 300 ريالا لكل 6 ساعات. المطلوب معدل الوحدة، احنا تعودنا نجي المعدل ونقسمها على 6 ونبسط تبسيطات لين ما ينتهي عملية تبسيطات أو نوصل لأبسط صورة. في معدل الوحدة شرط من الشروط أن هذا العدد يكون رقم واحد فقط، يعني نبغى العدد اللي هنا لكل ساعة واحدة. فمعناها أنا أبغى أتوصل إلى أن العدد اللي موجود في المقام هو رقم واحد فقط. فممكن أجي مباشرة أقسم مثلا أو أبسط هنا، يعني على 2 على 2 بيكون عندي 3، وبيكون اللي فوق 150. بعد تقبل القسمة على 3 على 3 بيكون عندي اللي تحت 1 واللي فوق 50. فهنا جبت معدل الوحدة، وصلت لرقم واحد. فإذا هذا هو معدل الوحدة، يعني 50 ريالا لكل ساعة. وهذه بالنسبة للفقرة الأولى. الفقرة الثانية هنا لو لاحظنا عندي 79 مقسومة على 8. لو نلاحظ في التبسيط ما يمكن تبسيطها، يعني هل المسألة انتهت بهذا الشكل؟ لا، المطلوب أن نتوصل إلى أن المقام يكون واحد. معناها ما عندي إلا حل واحد أو طريقة واحدة، أني أقسم اللي هنا على 8 بيكون ناتج واحد. فمعناها أيضا فوق أقسم على 8. شلون نقسمها؟ معناها أنا محتاج إلى استخدام القسمة المطولة. يعني تعال للقسمة المطولة 79، وهذا استذكار على 8. 79 قسمة 8، من الطبيعي أقرب عدد لما أضربه في 8 يعطيني عدد قريب لل79 هو 9، لأن 9 ضرب 8 بيعطيني 72. لازم أكون حافظ أو عارف جدول الضرب. فهنا أطرحهم بيكون ناتج 7. هل ال7 تقبل القسمة على 8؟ طبعا لا. فإذا تنزل الفاصلة، لأن ال7 ما تنقسم على 8 وينزل هنا 0. أصبح عندي 70. 70 قسمها على 8 أو أقرب عدد لما أضربه في 8 يعطيني عدد قريب لل7 أو 70 عفوا، هو 8. 8 ضرب 8 بيكون عندي الناتج 64. المتبقي 6 وينزل 0. الآن أقرب عدد أضربه في 8 يعطيني 60 أو أقل منها هو 7، لأن 7 ضرب 8 بيكون عندي 56. لما أطرحهم بيكون عندي هنا 4 وينزل 0. 40 قسمة 8 سهلة، هي 5. 5 ضرب 8 40، وانتهت المسألة. فهنا يكون عندي 9.875 من 1000. فهذا هو معدل وحدة، يعني ممكن يطلع العدد فوق بالفواصل حتى نوصل إلى معدل الوحدة. يعني احنا هنا احتجنا إلى القسمة المطولة. نجي هنا في المثال الثاني، يقول لي إذا كان ثمن 4 أقلام هو 2.12%، فما ثمن القلم الواحد؟ نبغى نعرف قلم الواحد، يعني 4 أقلام ب2 وشوي. القلم الواحد مفترض يكون أقل من أو تقريبا نص. لما نحن نطالع في هالشكل نعرف إن إذا 4 أقلام ب2 على افتراض، أكيد القلم الواحد بنص ريال. خلينا نشوف هنا العملية كالتالي. أيضا نجي احنا نبغى أو نجري عملية القسمة المطولة. بيكون عندي 2.12 مقسومة على 4 أقلام، 2 وشوي مقسومة على 4 أقلام. فنجي نجري عملية القسمة. 2 ما تقبل القسمة على 4، تنزل الفاصلة، وهنا نسحب الفاصلة خانة لبرا. فبيكون عندي 21 قسمة 4. 5 الخمسة ضرب 24، المتبقي 1. ننزل 2
ال12 قسمة 4 3 ضرب 4 12. فإذا سعر القلم الواحد هو نص أو تقريبا نص ريال، أو خلينا نقولها 53%. أما بالنسبة للمثال الثالث وهو يمثل نموذج من نماذج واقع الحياة. هنا يقول لي تريد نورة أن تشتري جبنا مالحا بكمية أكبر وبسعر أقل، فأي نوع يمكن أن تشتري ولماذا؟ هنا عطاك مثلا في أنواع، في عروض. العرض الأول 300 جرام بسعر 6 ريال و10 هللات، 500 جرام بسعر 7 ريال و40 هللة، وهكذا. حتى نعرف أي الأسعار مناسب، يعني احنا نشوف عروض في الأسواق اللي عندنا حتى نعرف أفضل سعر، نجي نسوي عملية القسمة ونشوف أيهما أنسب. مثلا لما نقسم 300 على 6 ريال و10 هللات بكتشف إن بريال واحد يعطيني 49 جرام فاصلة 18. قسمنا 500 على 7 ريال و40 هللة بيطلع عندي 67 جرام، بريال واحد 67 جرام تقريبا. ولو قسمنا اللي بعدها بيطلع 61 جرام، ولو قسمنا هذه بيطلع لي 59 جرام. يعني أفضل كمية، يعني الحين معناها أنا طلعت سعر الوحدة هنا، طلعتها عندما يكون سعرها بريال. بريال معناها أنا سويت القسمة المطولة، سويت القسمة بالقسمة المطولة، قسمت هذه على دي، طلع عندي سعرها أو سعر الريال واحد يعطيني هنا 59 جرام، هنا 67 جرام سعرها بريال، وهنا 61 وهنا 59. فإذا أفضل عرض هو هذه بريال 67 جرام، فمعناها أنا راح أشتري هذه الكمية، فمعناها الثانية هو الإجابة الصحيحة. أما بالنسبة للمثال الرابع والأخير يقول لي هنا اشترى إسماعيل 4 دفاتر بمبلغ 17 ريال فاصلة 7 ريالا، فما ثمن 5 دفاتر؟ احنا نعرف الحين 4 دفاتر ب17 ريال، نبغى الدفتر الواحد، يعني أجي ل17 ريال نقسمها على 4 دفاتر علشان نعرف سعر الدفتر الواحد. فلو قسمتها أنا أعرف أقرب عدد ل17 هو 16، لما أضرب 4 في 4 بيعطيني 16، متبقي واحد. الواحد ما تقبل القسمة على الأربعة، ننزل عفوا فاصلة 7، 1.7 ما تقبل القسمة على 4، نقدر نحرك الفاصلة إلى برا ونحطه هنا فاصلة، بيكون 17 قسمة 4 نفس 17، يعني 4 ضرب 4 16، سيتبقى واحد، ينزل صفر لأن احنا خلاص بعد الفاصلة. 10 قسمة 4 ما في إلا 2، 2 ضرب 4 8، ومتبقي 2، ينزل صفر. 20 قسمة 4 5، والخمسة ضرب 4 20. فعرفنا أن قيمة الدفتر الواحد، واحد دفتر يساوي 4 ريال و425 بالألف، أو تقريبا 4 ريال و40 هللة أو 42 هللة. فحين نبغى نعرف سعر 5 دفاتر، فمعناها أنا بضرب هنا في 5، بضرب هذا العدد كله في 5، فأجي لل4.425 بالألف بضربها في 5، انسى الفاصلة، 5 ضرب 5 25، و5 ضرب 2 10، و2 12، 5 ضرب 4 20، 21، 5 ضرب 24 والاثنين 22. رجع الفاصلة بعد 3 خانات بتكون هنا. فإذا سعر 5 دفاتر بيكون هو 22 ريالا و125. وهذا بالنسبة لدرس المعدل.